السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. غادي نكملوا على سيركو بنوماتيك. كنا شفنا ديجا شوفوشمون دو سينيو، شفنا 3 سوليسيون. دونك هاد النهار ان شاء الله غادي نشوفوا سيكونسور بنوماتيك. دونك لو كاتريام سوليسيون بالنسبة للشوفوشمون دو سينيو هو سيكونسور بنوماتيك. ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد ديال الفيديوهات على بركة الله. غادي نبداو بواحد لانتروديكسيون. دونك لو سيكونسور بنوماتيك est une association linéaire de modules. Donc, une association de modules. Donc, le principe de construction d'un séquenceur empêche les chevauchements de signaux. Donc, un séquenceur qui élimine chevauchement de signaux. Donc, il y a la solution de chevauchement. Car à chaque pas de cycle de fonctionnement d'une séquence correspondant à un module. Donc, chaque pas ou bien chaque action كنلقاو واحد موديل خدام. دونك سو موديل ايمي لوردر دو موفمون بريفي ان با دوني، كيعطينا واحد لوردر دو موفمون بوي غوسوا ان روتور لو سينيال دو فان ديكسيكسيون دو سو موفمون، كيتسنى واحد لا ريسيفيتي بور باسي ا لوتر موديل. دونك هذا هو البرانسيب فونكسيونمون تاعو. دو سو في ان سول اونيك موديل اي اكتيف، كنلقاو موديل واحد اي اكتيف. دونك اكسيون وحده وكيتسنى لا ريسيبتيفيتي. موديل 1 موديل 2 موديل 3 موديل 4. تري بيان. دونك هذا هو سيكونسور كيدير لنا كي امبيشي لو شوفمون دو سينيو، كيعطينا واحد لوردر ديال دي موفمون وكيكون اونيك موديل اي اكتيف على فوا. ديك ان سول اونيك موديل اكتيف على فوا. تري بيان. دونك ندوزو نشوفوا البرانسيب دو فونكسيونمون دان موديل سيكونسور. الموديل غادي نشوفوا واحد موديل شنو فيه لداخل فيه. دونك ليا دودون ان porte logique I. Donc عنده deux entrées. Donc ضروري خاصني la présence ديال les deux entrées pour هاد الاخر يعطيني الميز A1 ديال هاد الميموار هادي. دونك الميموار سي ان اكسيون ou bien غادي نسميوها هي ليتاب بالنسبه للجرافسات بحال الجرافسات. دونك سي ان ايتاب. هذيك ليتاب. دونك الا قلنا n-1 ou bien n ولا n plus 1 ce sont des étapes كما كنهضروا على الجرافسات. دونك وعندنا سينيال دو كوموند هما لا ريسيبتيفيتي. دونك الا هضرنا بريسيدون كنلقاو ايتاب بريسيدون الي اكتيف وكتسنى لا ريسيبتيفيتي باش دوز هي الميزه 1 لمن لهاد الميموار ان. هاد الان نورمالمون خاصنا يكون عندي واحد سينيال دو روميز ا زيرو لمن الميموار ان موان 1 وكتسنى لا ريسيبتيفيتي باش اكتيفي ليتاب سويفون ديال الميموار n plus 1. دونك هكذا كيمشي ليا موديل باغ موديل. دونك عندي ميموار، عندي بورت لوجيك اي. دونك كيتسنى ليا عندي لاكسيون اكتيف بريسيدون بليس لا ريسيبتيفيتي. دونك غادي يدير ليا الميزه 1 ديال ميموار ان غادي دير لي ديزاكتيفاسيون ديال ان موان 1 وتسنى لا ريسيبتيفيتي باش تعطيني لاكتيفاسيون ديال الميموار سويفونت. دونك كما كنشوفوا نديرو تقريبا نفس الخدمه ونفس الفونكسيونمون ديال الجرافسات نفس. دونك كيكون عندنا موديل ان سول يونيك موديل اي اكتيف. دونك تري بيان. دونك من بعد ما شفنا البرانسيب دو فونكسيونمون ديال هاد السيكونسور غادي نشوفوا المونتاج ديالو. دونك كما كنشوفوا دابا خدينا ليكزومبل ديال 4 موديل. دونك كنلقاو بان واحد لاكاز فيها كنلقاو واحد كما كنقولوا واحد لوريفيس فيه مكتوب فيه بي، وكنلقاو فيه دي زوريفيس كاينين دي زونطري وكاينين دي سورتي. كما كنشوفوا لو بي ديزيني لاليمونطاسيون دو لير كومبريمي. دونك ضروري خصني اليمونطي هاد السيكونسور. كنلقاو الاس 1 دونك سورتي 1 سورتي 2 سورتي 3 اي سورتي 4. دونك هادو لي ديريكتومون لي سورتي نتاعنا. وكنشوفوا لي ريسيبتيفيتي. دونك اس هي لا سورتي والار هي لا ريسيبتيفيتي وكنسميوهم دي زونطري. تري بيان. كما كنشوفوا حنا كنقولوا او ديبار تقريبا هذيك هي لا كوموند ديبار سيكل باش كتعطيني لاكسيون ديال اس 1. ابري اس 1 سي اس 1 هي اللي كتعطيني لا ريسيبتيفيتي ار 1 باش تعطيني ليتاب سويفونت او بيان لاكسيون سويفونت. اس 2 عندها لا ريسيبتيفيتي نتاعها ار 2 غادي تعطيني لاكسيون ديال اس 3 و اس 3 عندها لا ريسيبتيفيتي نتاعها هي اللي تعطيني لاكسيون ديال اس 4 و اس 4 عندي هي لا ريسيبتيفيتي ديال 4 ديال لاكسيون 4. دونك غادي ترجع ليا لمن البوطون بوسوار ديال ديبار سيكل باش نعاود لو ديبار لو سيكل ا زيرو. دونك هذا غروسو مودو بالنسبه للبرانسيب دو فونكسيونمون بيان لو مونتاج ديالهم.
نزيدو نوضحو شي شويه. دونك في لا رياليتي كنلقاو بان لي بين اللي عندنا هما هادو A1 A2 A3 A4 سو سون دي اكسيون، وكنلقاو X1 X2 X3 X4 هادو لي زونطري. كنلقاو Y وكنلقاو Z. دونك الا لقينا Y كنلقاو Y هنايا، وكنلقاو Y N بلس 1، وكنلقاو Z N بلس 1 وهنايا Z، وكنلقاو لا بريسيون. دونك Y ليش كتصلح لنا Y؟ هاد Y هي لي كونديسيون دو ديبار سيكل، نقدروا نديروها مانيال اشاك فوا خصني ابوي سيغ لو بوطون بوسوار، ونقدر نديرها اوتوماتيك. غندي ندير واحد البوطون بوسوار سون روسور دو رابيل باش غادي يبقى توجور مانتيان، ولو سيكل غادي يبقى يتريبيتا اوتوماتيكمون. نقدر ندير عاوتاني انا مانيال. دونك هذا كيتسمى لو بوكل ايغريك دو ريديماراج اللي عندنا فيه ايغريك. بالنسبه للزد هو روميز ا زيرو، تنسميوه بوكل دو روميز ا زيرو دو ديرنيير موديل، ديال اخر موديل كيتسمى روميز ا زيرو. دونك خاصني روليه باش يعطيني لا روميز ا زيرو ديال لو ديرني موديل. تري بيان. دونك كما كنشوفوا عندنا هذا مكون لنا من 4 موديل. دونك نقدروا حنا نحتاجوا بليزيور موديل. كيفاش كنديروا لاسوسياسيون تاعهم؟ كما كنشوفوا كنديروا جوج ديال لي موديل 4 موديل. كما كنشوفوا الاي ان بلس 1 كيولي كيترو ليا الاي ان، والزد ان بلس 1 كيترو ليا الزد ان ديال لو موديل 2، وكنلقاو اي ان بلس 1 كترو ليا ديريكسيون الاي ان ديال من ديال البريمير موديل، والزد ان بلس 1 باردون ان بلس 1 ديال بالنسبه كيفاش خصنا، واش نديروه اوتوماتيك او بيان مانيال. دونك كونديسيون دو ديبار سيكل، والزد ان بلس 1 هي اللي كترو ليا ديريكسيون الزد ان باش هذاك لو موديل لو ديرني موديل خاصو يكون روميز ا زيرو. دونك هذا البرونشمون تاعو بالنسبه الى خدمنا كما كنشوفوا هنا في الاول خدمنا بنوماتيك 4 موديل. بالنسبه لسي موديل شنو كنديروا؟ كنشانتيو او بيان كاروليو لا ريسيبتيفيتي مع لاكسيون، ولا ريسيبتيفيتي مع لاكسيون بحال اللي كان اليمينيو هاد جوج هذا كنبقى خدام غير ب 5 و 6. دونك عندي 1 2 3 4 5 6 دونك هما اللي كنخدم بهم، اي ابخي كي باسيهم باش يولي روميز ا زيرو ونرجع كما ليطاب انيسيال ديالي. دونك هادي البرونشمون ديالو. تري بيان. دونك دوزو نشوفوا ليكزامبل اللي شفنا في الموديل. بالنسبه للفيديو بريسيدون شفنا واحد شيفوشمون اللي هو ا بلس بي بلس بي موان ا موان. دونك عندنا ان شيفوشمون ما بين بي بلس بي موان اي ا موان ا بلس. دونك سافرونت ا بلس مع ا موان و بي بلس مع بي موان. كما كنشوفوا بان عندي انا ديبار سيكل شنو كنعطي لاكسيون من الا بلس. تري بيان. دونك الا بلس لا ريسيبتيفيتي نتاعها فاش غادي يخرج ديال ا بلس شنو يقيس ليا؟ فان كورس ا 1. دونك الا 1 شنو غادي يعطيني؟ هو اللي غادي يعطيني لاكسيون من البي بلس. دونك عندي اكسيون اكتيف بلس لا ريسيبتيفيتي غادي تعطيني لاكسيون سويفونت بي بلس الى اكتيف. دونك غادي يخرج ليا حتى يتقاس ليا الفان كورس البي 1. دونك البي 1 الي اكسيوني. دونك عندي بي بلس اكتيف بلس بي 1 ريسيبتيفيتي فري. دونك غادي يعطيني البي موان دونك لا غونطري ديال بي جيسكا الفان كورس بي 0. دونك بي موان بلس بي 0 الي فري. دونك غادي يعطيني الا بلس باردون هنايا الا موان. دونك الا موان غادي يعطيني لا غونطري ديال من ديال الفيرا ا. دونك غادي تتقاس ديال ا 0. ا 0 غادي يردني حتى البوطون بوسوار ديبار سيكل. تري بيان. دونك الديبار سيكل انا نقد نعاود لو سيكل نتاعي. دونك هذا بالنسبه للشوفوشمون كيفاش نديرنا. هادو سوسون دي تريك اللي خصنا نتعلموهم. دابا كتبناهم دي لتر. دابا نشوفوا ندوزو الشيما دو برونشمون تاعنا. دونك عندنا ميزون ايكواسيون ا بلس بي موان ا موان. تري بيان. دونك عندنا دو فيرا ا بي، عندنا ا 0 ا 1 بي 0 بي 1 سو سون دي فان دو كورس. عندنا لي بيلوت ا بلس ا موان بي بلس بي موان. دونك عندي لا بريسيون unité de conditionnement directement le P la pression. Donc alimenter le modèle ou bien le séquenceur pneumatique. Très bien. Donc on a des particles qui me qui atteignent l'action 1. Donc atteignent l'A+, le vérin 1 غادي تقاس ليا l'A1. Donc l'A1 il est actionné, l'A1
غادي يعطيني لاكسيون. دونك عندي الأ بلس إلي أكسيوني بلس لا ريسيبتيفيتي ديال أ1 شنو تعطيني لو موديل 2 إلي أكتيف. فاش يعطيني أكتيف غادي يعطيني البي بلس البي غادي ياخد لا سورتي ديال الفيرام بي جيسكا بي 1. البي 1 غادي يعطيني لا ريسيبتيفيتي دونك لاكسيون إلي كومبلي. دونك غادي باسي لو موديل سويفونت اللي هو 3 غادي يعطيني البي موان لاكسيون البي موان لا غونتري ديال الفيرام بي جيسكا بي 0. البي 0 غادي يعطيني الفان دو كورس البي 0 غادي تقاس ليا. دونك لا ريسيبتيفيتي إلي فري دونك إلي باسي لو موديل سويفون اللي هو الكات غادي يعطيني لا غونتري ديال ا موان جيسكا ا 0. دونك ا 0 غادي يرجع ليا غادي يعطيني لاكسيون إلي فري. دونك غادي يعطيني لاكسيون سويفونت اللي هو ابارتيغ من ديال دي بارتيكل باش يعطيني الأ بلس. دونك لو سيكل غادي تريبيتا اشاك فوا دي بارتيكل هو اللي غادي يتحكم ليا فيه. دونك إلي مانييل. دونك هذه هي الشيما دو برانشمون ديال مي كومبلي بالنسبه لهذاك ليكزيرسيس اللي شفنا بريسيدون ا بلس بي بلس ا موان بي موان باردون ا بلس بي بلس بي موان ا موان. دونك هذا هو السيكونسور. ميرسي بور فوتر اتونسيون. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم ونتلاقاو في فيديو قادم باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.